السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال دروا دي زافير ديال سيمستر 5. في هذا الفيديو إن شاء الله نكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال الكور. دونك سي لا سيونس نيميرو 4 بارتي 4. دونك لا سيونس اللي فاتت اللي هي سيونس 3 كنت بديت لكم دروا كومبيير ويعني لي زيفي دو كوميرس. شرحت لكم شي كوا لي زيفي دو كوميرس وشنو هما هادوك لي كاركتيرستيك ديال ان افي دو كوميرس ومناش كيتكون ليتر دو شونج بيع اوردر وممكن نزيدو حتى لو شيك. دونك الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نبداو باول كومبوزونت اللي هو ليتر دو شونج. حيت قلت لكم غنشرحو ليتر دو شونج بحدو ابري البيع اوردر ابري الشيك. دونك اليوم ان شاء الله غنبداو ليتر دو شونج. غتكون هذا الابيزود الاول بالنسبه لليتر دو شونج حيت داكشي شويه طويل. دونك غنديرو اولين كبيره ليتر دو شونج. ليتر دو شونج غادي يكون الابيزود الاول بالنسبه لليتر دو شونج حيت هادشي شويه كما قلت لكم شويه طويل. دونك اول حاجه نبداو بها هو ديفينيسيون. définition de lettre de change. هادشي ديجا جو بونس قريتو في لا كونطابيلتي جينيرال ديال S1 و S2 من درتو لي زيفي دو كوميرس. دونك سي كوا une lettre de change؟ دونك une lettre de change هي ان افي دو كوميرس. التعريف ديالها ولا كتسمى اوسي تريت، كاين كيسميها تريت، كاين كيسموها تريطا. تريت lettre de change. دونك التعريف ديالها لا lettre de change ولا traite est un écrit par lequel une personne اللي كيتسمى تيغور واللي هو كيكون داك لو كريونسي ولا كيكون واحد الفورنيسور في الكونطابيليتي هو فورنيسور. تيغور donne l'ordre à son débiteur اللي هو كيكون لو كليون. débiteur هو لو كليون واللي كيتسمى لو تيري de payer une certaine somme d'argent, certaine somme d'argent à un tiers، واحد طرف آخر. تيغ اللي كيتسمى لو بينيفيسيير. هاد لو بينيفيسيير يقدر يكون هو نفسه لو تيغور ولا يقدر يكون واحد الكريونسي ديال لو تيغور، واحد الفورنيسور ديال بينيفيسيير. او à son ordre كيما قلت لكم à son ordre. إما كيكون بينيفيسيير او à son ordre يعني نفسه هو يعني لو تيرور نفسه، يعني لو تيرور à une date fixée. الدات لا فيكسي كتسمى échéance. دونك هذا هو التعريف ديال ليتر دو شونج. ليتر دو شونج هي واحد الورقه إكري، كتابه كيديرها شكون؟ كيديرها لو تيرور يعني لو كريونسي. لو تيرور كيكتب ديك الورقه وكيعطي الامر ديالو لواحد لو ديبيتور، واحد الكليان ديالو، واحد الشخص كيتسالو هو الفلوس كيتسمى لو تيري، باش يخلص واحد المبلغ مالي لواحد الشخص. يقدر يكون هو طرف اخر بينيفيسير ولا يقدر هو نفسه لو تيرور في واحد لا دات ديتيرميني اللي كتسمى لا دات دو ليشيونس. دونك هذه هي لا دات دو ليشيونس. دابا هنايا حنا واحد الغومارك تري امبورطون هو ان هاد لا ليتر دو شونج ضروري من لاكسبتاسيون ديال لو تيري. حيت الا ما اكسبتا هاد لو تيري هاد لو كليون راه ما كتكونش فالابل. دونك هنايا بالنسبه لليتر دو شونج كاين عندنا ثلاثه ديال الاطراف. كاين عندنا لو تيرور، عندنا
le tiret هنا le tiret وعندنا واحد le bénéficiaire. Donc هاد لو تيغور هو لو كريونسي، ولكن حنا كيما عرفنا في لا كونطابيليتي هو الفورنيسور اللي باع هذا كيتسمى لو ديبيتور. يعني هذا راه كيتسال هذا، يعني بيناتهم هذا كريونسي يعني كيسالو، اما هذا بالنسبه لهذا ديت. داكوغ، تيغور هو الكريونسي، ديبيتور هو لو تيغي. هذا لو بينيفيسيير راه كيكون كريونسي دو تيغور، يعني هو كيتسال هاد لو تيغور هذا. دونك كيفاش كتم ليتر دو شونج؟ هنايا كيعطيه كنقولو دون لوردر، دون لوردر كيعطيه واحد الامر باش يخلص. انا كنهضروا على البروفيزيون، نشرح لكم هادشي. دونك دون لوردر دو بي، هنا دو بي هاد لو بينيفيسيير. هاد لو بينيفيسيير يقدر يكون هو نفسه لو تيغور، داكوغ، يقدر يكون هو نفسه. هنا كنهضروا على بينيفيسيير. دونك كيعطيه واحد الامر انه يخلص واحد لو بينيفيسيير. هاد البينيفيسيير يقدر يكون واحد الشخص اخر كيتسال لهذا، ولا يقدر يكون هو نفسه. هذا مع هذا كنهضروا على فالور فورني، فالور فورني. دونك هادي هي الشيما ديال هذا. دونك غنشرح لكم هادشي مزيان. دونك شنو كنعنوا بهاد يعني قلنا دون لوردر دو بيي واحد لو بينيفيسيير. دابا هاد بروفيزيون، اش كتعني بروفيزيون؟ بروفيزيون هي ان هي لا كريونس. بروفيزيون كتعني لا كريونس دو تيغور سير لو تيغي. هي المعنى ديال هاد لا بروفيزيون، هي داك المستحقات ديال هاد لو كريونسي على لو ديبيتور ديالو، مستحقات يعني بروفيزيون. اما فالور فورني، فالور فورني هي لا كريونس دو بينيفيسيير، يعني داك الطرف الاخر، لو بينيفيسيير contre le terreur، ولا sur le terreur، contre le terreur. هاد فالور فورني هي داكشي اللي كيتسال هذا يعني هذه راه هي الكريونس، البروفيزيون كريونس دو تيرور سير لو تيري كتسمى بروفيزيون. اما هاد فالور فورني هي كريونس دو بينيفيسيير سير لو تيرور، هو كيتسال هذا. داكوغ. دونك بالنسبه لا ليتر دو شونج، la lettre de change هي acte de commerce par la forme. هادشي ديجا قريتو في الدروا كوميرسيال. La lettre de change est un acte de commerce par la forme, c'est-à-dire qu'il est commercial, quelles que soient les personnes qui l'utilisent et quel que soit l'objet de créance. Donc, on marque la lettre de change est un acte de commerce par la forme, quel que soit أول حاجة les personnes qui l'utilisent، كما كانوا الأشخاص اللي كيستعملوها، les personnes qui l'utilisent et quel que soit l'objet de créancier. كما كان l'objet ديال le créancier soit objet civil ou commercial. Donc la lettre de change كتعتبر un acte de commerce par la forme، يعني c'est-à-dire il est commercial quelle que soit البيرسون اللي كيستعملوها
quel que soit l'objet ديال les créanciers. Donc هذا بالنسبة للسميتو. دابا نشوفو les fonctions ديال lettre de change. définition نشوفو les fonctions de la lettre de change. Donc أول حاجة la lettre de change l'origine ديالها نسميتها la lettre de change est un moyen de change. نسميتها moyen de change ديال الصرف. علاش كنقولوا la lettre de change est un moyen de change? Parce que c'est un instrument de transport de l'argent dans le commerce international. Donc علاش كنقولوا هي un instrument de transport d'argent dans le commerce international. داكشي علاش ان moyen de change اللي هي واحد الوسيله ديال التنقل ديال الفلوس dans le commerce international. Commerce international. Deuxième fonction. C'est un moyen de paiement. Un instrument de paiement. Donc, la lettre de change est un moyen de paiement. Là, instrument de paiement. Un instrument de paiement par lequel les débiteurs payent leurs créances. Donc, un instrument de paiement. Un instrument de paiement par lequel les débiteurs, les tireurs, les débiteurs payent leurs créances. Leurs créances, leurs dettes. La deuxième fonction. Troisième fonction. Troisième fonction. هي اصلا واحد الحاجه مهمه بان لا ليتر دو شونج راه ما كتعتبرش موني. il n'a pas une monnaie. علاش ما با؟ لان ما عندهاش داك لو بوفوار ليبيراتوار. ما عندهاش داك لو بوفوار. دونك la lettre de change n'est pas الدولبه n'est pas une monnaie. ماشي فلوس، ماشي une forme de monnaie. n'est pas en monnaie. car علاش؟ car il n'est pas libératoire, mais que tu penses libératoire que s'il est effectivement payé. دابا لا دو شونج راه ماشي موني. علاش؟ لان ما عندهاش داك البوفوار ليبيراتوار، والبوفوار ليبيراتوار ديالها انت كتكون عندها بوفوار ليبيراتوار حتى تتخلص. دونك هذه parmi les fonctions ديالها كتكون ليبيراتوار si elle est effectivement payée. d'accord. donc اخر fonction دابا هي aussi la lettre de change est un instrument de crédit. car ولا كنقولوا de financement, car le tireur peut l'escompter. يعني يبيع على البنكة pour l'escompter. donc la lettre de change est un instrument de crédit ولا de financement, car هذاك le tireur ولا داك لو بينيفيسيير يقدر انه اسكونتير، يعني انه يبيع على البنكه مقابل انه كيكون واحد ديديكسيون ديال لي زاجيو. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هاد السيونس ديال اليوم. دونك انا مازال نكمل لكم لي دو شونج حيت باقي بزاف د الحوايج فيهم. دونك او ريفوار.